صباح الخير، صباح النور، وش راكم؟ صحة عيدكم. تعيدوا وتزيدوا. انا ما عنديش بزاف من les notes، ومن بعد نبداو ال programme كيف كيف. bon ماشي نكونوا 100% كيف كيف، خلو شوية قعدة. عيد مبارك. اهلا بو عليا في لندن نذبحوا زينة. non ما عندناش droit même pas اللي هادوما البوزلوف هادو اللي كي تشوفوا كي يجيبوا لك بوزلوف يجيبوا لك بالرقعين وتشريه ولا غيبوا بوزلوف. اهلا وسهلا، وش راكم؟ صباح الخير، صباح النور. ميمي كل عام وانتم العائلة الكبيرة سالمين غانمين. وش راكي ميمي؟ كيفاش جوزتوا العيد في دبي؟ صباح النور، اهلا وسهلا. قلت والله غير نصبح عليكم. تزادوا كنادو بكري وكاع les travaux، راكو مع التشواط وراكو. قولوا لي كل وحده من راهي. كل سنة وانت طيبة، يسلمك عمري. منين راكم؟ كل وحده من راهي. يلا لا راكو هنا صحاب الغربة. انا تيمو اليوم ما ديتوش المسيد، كيما هما كيما حنا، حد ما خير من حد. هما يحتفلوا باعيادهم، حنا نحتفلوا باعيادنا. عيد مبارك. اهلا. والله ما عندي بزاف من اللي نط. البارح ما رقدتش بكري، كنت تعرفوا خملي من ديري من الصيام التعب. هلا فازو، تعيدي بالصحة والهنا، سعيدة. ايه sûr les mamans كاع يتكرمش. لا كنتو متزاير باينة les mamans كاع راهم شادين سبعهم راهم يخدموا، وانتوما باينين العويتقات راكو عقاب التليفون. هيا ما تكذبوش، قولوا الصح، راكو عقاب التليفونات. ها صحة عيدكم، صحة عيدك فازو، كل عام وانتم بخير وكل العائلة يسلمك. عيدكم مبارك. اهلا. شفتوا البارح قلت لكم الفطور ما حدا فيكم ما تقول لي صحة عيدكم، غدوه نعيدوا على بعض. عيدكم مبارك. صحة عيدكم، عيد مبارك من تيزي والزو. عيدكم مبارك. عيد مبارك، كل عام وانتم بخير. سلم على بنتك، يسلمك لميس. عيد أضحى مبارك، عام وانتم بخير. بومرداس عيد مبارك. اروحوا تشوفوا واش راح ندير، نجي نتقهوى معكم هكذا قهوة خفيفة، حاجة نديروها. صبروا دقيقة يا الله. أول عام ليا في الغربة، ربي يعينك سختي. حلو حلو. حاجة جاتني عليها incroyable، يعني تو كانت في راسي. هذه اليوم لازم نديرها كاع، هذه اليوم يسموني خملتها كاع. العيد وما تراطيوش يا محمد، ما تحشمش على عرضك دوك. اليوم انا العيد، تحشمش يسمى عيب. عيدكم مبارك، تقبل الله منا منكم. الصوت ما كاش، قولي والله، لا قولي والله يا اختي. ومن بعد نديرو القعدة، ومن بعد نديرو، نكذب عليكم انا كاع مراقدين. صحة عيدكم. Ça va وانتوما؟ انا والله الحمد لله، ايام شوية. عيد مبارك. اهلا. اوه دخلتها تاع العسل، درتها في اهلا يا اختي، نفحت لي. عيدكم. يعني مع البغرير oui، حاجة شابة والله العظيم، غير هايلة هايلة grave هايلة. صحة عيدكم، اهلا وسهلا. وهذا الدقيقة عطاتو لي بنتي كي طلعت، يعني ما شقيتش عليه. أولا لا، ارعد يا مولاي، ارعد يا مولاي، من مس والو. دوكا نطيبو، من بعد نطيب دواره وندير واحد ال filet bon ماشي les côtes، هما c'est des filets هكذا نديرهم بالبصل وطوماطيش، filet تاع اللحم شغل des côtelettes، بصح هادوك اللي يجوا في le coin، وندير معاهم مزعبلات واحدة اخرى. يعني تنديرو اكل حلو ان شاء الله، بصح ماشي دوكا. نتوما على بالي اليوم تاع الغرنوق وهذوك العفايس. دايما هديه تاع ما كي قاعدة مادام جيتي بالزيادة والله ماني مخلياتك. ما بدا الكلام الوسخ. ديما نشوفهم تحكمني la phobie. يا ماما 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 يا ماما، ماشي معيده هادي. يما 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 غير نشوفكم تحكمني la phobie. يما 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 ندير شوية تاع ال pistache. نزيدها شوية. صحا عيدك، صحا عيدكم، عيد عليكم. مديرش بزاف. العشقة عندي la phobie، الوقت صعيب صعيب والدنيا غدارة، ما لا روح ابعد وخليك من الهدارة، ما جابوها هادي ما جوزنا passé، الله الله، ما عاشوهاش هادي، ما عاشوهاش، جوزنا passé noir ما يدلناش. طا طا طارارا طا طارا طارارا، على بالي طير بيا ماشي غير فيك، ما على بالي ال défaut فيا ماشي فيك غير انتيا، وما الثقة الوقت صعيب صعيب والدنيا غدارة، ما لا روح بعيد وخليك من الهدارة، ما شافوهاش هادي ما شافوهاش، جوزنا passé noir ما ندرجاش. طم تيرا، يعطيكم غمة فطنو، يعطيكم غمة فطنو، يعطيكم. هيا تفضلي بماك الدهنة اختي، ما نحملش انا الدار يا اختي. المزعبله يزعبل تزعبيلا، عندي واحد التخمال. دارارارارا طمينا، الله الله يا اختي، كاين كيما الطمينه اختي، ما كاش كيما الطمينه. خا وين تلقاي اختي؟ قعدوا نتوما بوزلوف والدواره مع الصباح. على بالي ال défaut فيا ماشي فيك غير انتيا، وما الثقة عندي la phobie، عندي la phobie الوقت ما بعيد الشر يا ربي، كاين خير منها اختي. ايما بسم الله يا يما. خويا خويا غير الخرجة روس. يا يما يا يما يا يما يا يما، نتمناها اللعدو يا يما، يا يما نتمناها اللعدو يا يما. بسم الله. يا يما كي درتها من قلبي يا يما، وراك يا ميمتي، وراك ديريها لي مع الصباح، وراك وراك يا ميمتي، وراكي. وراكي يا حنونتي يا ميمتي. حبيت نروح نعطيها بعومه. صحة وراحة غزالة. بردي على قلبك، باردة هاي سخونة. شوف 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 شوفوا القليل اللي تخرج له هكذا، القليل. شوفي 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 شوفي، عينك ميزانك اختي. ها حاجة حلوة مع الصح، نتمناها اللعدو يا اختي، نتمناها اللعدو، نعدو لعدو. هايلة. عيد مباركم، عيدكم مبارك، كل عام وانتم بخير ان شاء الله. ربي يهنيكم ان شاء الله، ربي ينولكم واش في بالكم هاد السنة. على بها على بالي كتر الضغط وكتر كتر كلش، كتر كلش ضغط من كاع النواحي بعد الكوفيد. مرت عاصفة هذه، كاع الشيء اللي انا نعيشوه عاصفة. الله يحنن قلوبكم كما قالت بيونا البارح في الفيديو، صحة عيدكم، الله يحنن قلوبكم. كاع راهم يقولوا هاد الشيء، انا خاطيني بيونا قالت، خالتي بوعلام قالت، اقسم بالله البارح فانا نتبعهم في الانستا، خلاو لكم عيديه، قالوا لكم صحة عيدكم والله يحنن قلوبكم على بعض، الله يحنن قلوبكم على بعض، الله يحنن قلوبكم على بعض ويحنن قلوبكم. عندنا برودة. 60% اليوم تاع الشوا. 60% تاع الشتا. يسمى ال programme تاع الشوا راح احمر كاع راهو في ال four. هادي مغرف كبيرة الطمينه ناكلها مغرف كبيرة. هاي مغرف تاع الطمينه اختي، واش بك عينيك ما مشي يشوفوا. قاتلكم سبحان الله، والاخرى دارت لها سبحان الله ما الطمينه، الاخرى دارت لها الجامع بكم مانيش مامنه. هاي انا عمبت لي العيب، ما حبيتش نواسي معاك، mais مادام هذاك دارت لك un grand cœur. هادي طمينه كبيرة اختي، هادي مغرف كبيرة. شوف لو كان قلت هي تستعمل مغرف وحده للحليب وكاع نقولوا اني صح اني نستعمل مغرف وحده للحليب والطمينه باش تجي معسله اختي، تخلطي لها هكذا شوية حليب وتضربيها هكذا تجيك البنه. علاش راكي تحقري فيا؟ علاه ما من العيد ما من العيد ما طلقتونيش. دوك نتحف روحي، قلت له جيب لي ان شاء الله برك دوك عند ال boucher ما يقطوش، قلت له جيب لي les rognons هكذا مقطعين، جيب لي كلش واجد نديرو معاهم une salade. وهاد برك ما يديرش واش في راسو. قلت له قز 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 قز، قطع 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 هكذا كلش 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 كلش، باش نتفكر هكذا الجزائر ونجيبو يا ربي ويلقى الفلفل هكذا ندير له شوية فلفل حار ونديرو les rognons. قطعوا دوكا نقول لكم واش ديروا، قطعوا دوك les rognons، قطعوا كاع دوك les abats. Bon الكبده على بالي تحبوا ديروها في les brochettes. قطعوا كلش هكذا وخلطوهم مع بعض، زيت ملح وفلفل كحل الله الله. قلو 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 تكونوا وجدتوا les frites. عبايد دوكا كاين اللي يقشروا في البطاطا، مازال الحال على البطاطا، نضنا بكري. هنحو هذه تاع سبحان الله دوكا خلاص، باش نوريلك برك باللي ما نحب. الزين يا الزين، على بالي نفهم، انا نفهم الكود بالخف اختي. تتحسسوا مع الصباح على بالي تتحسسوا، والله غير نعذركم، والله العظيم غير نعذركم. كاين نساء، كاين نساء اقسم بالله غير نعذركم، حالتكم ما نتمناهاش لاي واحد. على حساب تعليقاتكم نحس بكم اختي، نحس والله غير نحس. عيدكم مبارك، كل عام وانتم بخير. ام رؤيا ربي يحفظ لك رؤيا ان شاء الله، وتخليها رؤيا مادام سميتيها رؤيا. كي تحبي الرؤيا وتحبي لا يكثر خيرك على داك ال commentaire الزين اختي. ها وانتي ام رؤيا ويجي النهار تولي رؤيا كيما هي هكذاك اختي، غير ما تخميش. لحقي برك زوجيها، لحقي ان شاء الله برك بهذه النفسية اللي عندك ان شاء الله برك ربي تلحقي تفرحي برؤيا. انا قشرتها الصباح ولا غير واحد وجدت كلاش. حباك ماشي مليح توجديها الصباح البطاطا، parce que كان تحطيها في الماء. حنونتي ساره c'est quoi ton nom سهيلة، البطاطا حنونتي لو كان تقشريها على بكري وتحطيها في الماء وتقطعيها وكاع يتنحاو كاع les vitamines. شتي هذاك البيوضيه، هذوك البيوضيه اللي يكون في الماء، هذيك البيوضيه اللي تكون في الماء هذيك كاع هذيك les vitamines تاع البطاطا. Alors لو كان توجديها مع صباح ربي راكي تفقدي كاع هذيك les vitamines اللي يكونوا في البطاطا تاعك. Alors essayez ما توجدوهاش. Mon mari يعيط لي ورا الصمه، غير عطيتو ب coupage، والله غير عطيتو ب coupage، وصيتو زعما يجيب لي واحد الكاطو يا خو. وراو عند ال boucher خو، كوبيت له يا جدك دوك يموت. يا خا mon mari كوبيت له، عطيتو coupage direct. يا اختي نفرح بولادي الحمد لله. سميه روحها ام رؤيا وتسب في الناس. يا اختي انا الحمد لله، انا بنتي عيطوا لها اللبه، لبا في اسم على مسمى، العيون والشافت. عينا ما دنينا للناس، عينا الحمد لله. المهم صحة عيدكم، صحة عيدكم. راني نشوف القلوب كيش عاملين، صحة عيدكم. باش نزيد يلا روح بعيد وخليك من التشقلالة. صحة عيدكم، صحة عيدكم، وكل عام وانتم بخير، عيدكم مبارك. صحة عيدك عمري. نوش باش شبحت طمينه عمري، ما تكومبليكيش la vie اختي. انا suis pas le genre تاع هذيك اللي تشبحي طمينه. رميت لها c'est des pistaches ورميت لها شوية لوز effilé اختي باش كلشي يتمص، وديت لها bien sûr شوية قرفه. moi je suis pas le genre اللي نقعد هذيك شبحي القم طمينه وكاع، j'aime pas هذيك عبز ودير. انا الطمينه تاعي ما في اليوتيوب تشوفيها نحبها simple. المهم كيفاش كي تكون كي ديريها وتقعد الله الله في ريش كي عسيلي اختي، تقعد معسله وزبادي. ويبعث لي في الكاطو مسكين قسما بالله. الله استنى نشوف التصاور. او غريبات والله، انا خايفة يجيبوا في باطل. عيدكم الزنقلين. Pardon نحيتلكم l'image parce que هضرت في التليفون. Pardon لا غير نحيت باش نبعث له message. ما شفتش واش قلتي لي زينة، ما شفتش. صباح عمري، صباح الخير عمري، صباح النور. اروح نقول لك، اروح نقول لك ما عندكم les j'aime ما تزيدوا ما تنقصوا. هما c'est des commentaires انا قالوا لي ما تنحيهمش، mais ما نقدرش، je peux pas. هو مش ولي واحد اللي يعطيك نصيحة يقول لك les commentaires تاعك خلي فيه السبان، خلي فيه هكذا على ديال les vues. C'est vraiment ناس ما عندهمش شخصية، ناس ما عندهمش احترام، ناس ما عندهمش. انا كانوا يقولوا لي خلي les commentaires، les commentaires كي تربحي بيهم ما كيخسر والو، خليهم يسبوا. احلى شي في les lives وما كيسبوا يطلع ال live تغلط تخلص خويا. ما عينيا هادو ما يتقبلوش. شوفوا ما نهضر الكلام الموسخ، ما نسب في طبيعتي وتربيتي ومخالطاتي، ما تعلمتش نسب. Alors كيما ما تعلمتش نسب، ما تعلمتش نشوف السبان ماشي السبان، même الكلام هادي وري لي عينيك وري لي، ما نحملوش. يعني انا شفت الغزل غير من عند راجلي. تخطبت صغيرة والزوج صغيرة، يعني تا الكلام المعسل كاع شفتو من عند راجلي كثاره بزاف. عينيك شابين شافي شكات وشفتهم من غير من عنده، ما خلطتش وجلطت بزاف. Alors الكلام هدايا تاع عيونك وكاع، اي راجل تغلط تتفلق خو. ما نقدرش اختي. حنا بيها بكري كانوا يدوروا عندي هكذا، لا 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 لا، بصح دوك خلاص انا ما عنديش هذاك ال live تاع خلاص مسحته، ما نعطيش مجال. Alors اللي يغلط يخلص. هيو يقولوا لي يسكروا لك الصفحة اختي، اللي يغلق يخلص. عيدكم مبارك. ما عندناش حنا الكبده هنا، ما عندناش ما يجيبوا لنا ni كبده ni دواره، c'est interdit. Ni بوزلوف ما عنديش الدروه، ما عندناش. راهم في الجزائر دوكا يتشوطوا ويتمدوا حلاوتهم خير. قلت نصيرة دير ليش فيديو صغير، يا درا لا دير لي فيديو صغير. تقول لكم كيما نسي يكونوا يسموا بصح شوية واعرة، نخاف حقوق النشر في الفيسبوك. قلت لها صوري وقولي هديه تاع اسم النية وين راح تروح الضحية تاعي. قلت لكم نذبح انا زوج كباش في الجزائر ونصدقهم، وزيد درت الثالث ينحي علينا الهم مع الشيء الزوابع كاع اللي صارت فيا هاد الخطرة والمؤامرات. ذبحت كبش وقلت نخرجو ينحي عليا شوية بلا والمشاكل والهم والضغط والضبيح ولا. قلت لها صوري لي، بصح ماني خايفة باللي حقوق النشر في الفيسبوك يزيد يباصيني مارك. نوري لكم الذبيحة تاعي في الجزائر، نذبح في الجزائر انا، نخرج للصداقه خير اختي، مش ندبي العام كاع وانا ناكل في اللحم العام كاع. صحة عيدك la classe والربع حبه في ربي يتقبل عمري ان شاء الله، ربي يدوم عليكم الضحكة والفرحه ان شاء الله، ربي يهنيكم. même pas des grillades، كيفاش même pas des grillades حنونتي؟ انت مريضه اختي، يعني انت زعما راح تنوضي تقري دوك تقي مولاك الساعة راهي 9 تاع الصباح. واش بيكم؟ واش بيكم؟ دوك انا لو كان نبدا ندير لك الشوا ونبدا ندير لك تبداي تدوخي، ومن بعد دوك عاد 9 même pas des grillades. mais تما ma chérie mais ça va pas، راح نطيب الدواره، راح نطيب لك، تحبي ندير لك دوك نعيط له نقول له جيب لي براق عينو دوك نبرقو انا وياهم بعد ناكل لك العين كاع. mais pas maintenant ma chérie. واش بيكم؟ جات عند فازوك تحوسي على les grillades، هاو جاتك جديدة ومن بعد المحشاشه تصرختي بعقلك. عندها وين نوض تاني نضرب في مطمينه. ما شتينيش ندير في الدوار وبوزلوف ما حلاتلكش اختي ولا كيفاه؟ كيفاه دوك على جالكم المشاهدة وكان نقول لهم عطوني راس بوزلوف، ولا انت مريضه ولا كيفاه؟ دوك باش نفرحكم نروح نجيب راس تاع بوزلوف بالرجلين ونبدا ندير لك هكذا باش ترجعيني لالا تنسى اختي. ما نديرش دوك باش باك انا ماشي خدمتي فيسبوك نقعد نتورني في les films ونقعد العام كاع ما ناكلش اللحم ونستنى النهار تاع اليوم نجيب لك كبش ونبدا ممنوع، حنا عندنا ممنوع. دوك لو كان تورنيت فيلم نقول لهم ذبحوا لي كبش بالتخبيه، جيب لي ونزلف كبش جيب لي كبش ونذبحها في الصدر. تروحوا تبيعوا هنايا. لو كان درتها يروحوا يبيعوني، يجي يسلسلوني direct قسما بالله. الغلطة لو كان نقول برك ذبحت شي adorable، الغلطة لو كان قلت ذبحت يجوا يسلسلوني هكا قسم، يبيعوني direct. فازو تتفازو ياخذوا على بلندن، ياخذوا l'occasion رجال ونساء، parce que الرجال ولاو مزيرات عند النساء بالغيره والحسد اختي les chômeurs. تعرفي حاكمين هكذا يجوا يدوني يسلسلوني على جالكم. هذاك واش خص دوك نجيب حمامه ونكلاطيها لكم. ها قلنا ذبحنا في الجزائر خلاص، هاو جاز الضحية تاعي. Bonjour، partage partage les filles، partage partage. والله غير هاو اياد قال لك حيضة، هيا الكافي ارواح الحلاب. هاو الحلاب اياد قال لكم انا وراسي يماكم، قال لكم partage partage يا les filles، بارطاجيو ال live مالك يا اياد. قسما بالله غير مزقده مع مارك هايلة اخو. انا والله حق هاد العهد وربي شادو حق هاد النعمة يا اختي، غير مقلش لي مارك خو. شوف انت اللي مازالك تتصور هكذا في طوموبيل سيلفي. هيا partage البنات، partage، ديروا لنا un maximum de partage. هاد اليوم ان شاء الله نبدل لكم شوية روتين شباب. راكم تعرفوا كي نبدا نكثر هكذاك normalement راكم فهمتوا. لا كلنا من اهل الدنيا، انا نحب نقول ان شاء الله اختي باش ما تخرجش فيا. دير روحك ما شتيش، ما تحلاش اختي باش نطلعوا ال live شوية. انا نعطيك سياسة ما تحلاليش. شوفي كيفاش ايبانكليتو الكافي، ما تحلاليش. لو كان نموت، لو كان ما تتهوش شوية نموت. اقسم نقعدو نجوزوها صحة عيدك اختي، ونقعدو نجوزوها صحة عيدك صحة عيدك فلانه وكاع les retraités كاع يجوا. لا لا اختي انا نحب الهول شوية. شتاكلي شنتاكلي فازو. والله العظيم انا ناكل طمينه عمري، درت طمينه معكم دوك في ال live. Une bonne طمينه درتها معسله الله الله. سنا شعري لا يسحقنا نعاود له ولا. شنو نسحق نعاودو. اسمعوا البنات، شعري يسحق نعاود له. غسلته البارح الصباح، درت له غير coup de peigne هكذا، ما درتلوش. نعاود له شعري البنات ولاو شباب. غسلته برك نشفتو. لا لا قراية احلى اختي، راني قد بنتك ربي يحفظها لك بنتي، ولا غير دايرة مثلها راقده ومن بعد تنوض en forme. ان شاء الله برك تكوني كيما بنتي في كلش اختي، قد بنتي عمري. ومن بعد انت عن بالك référence اختي، حرام عليك انا حلاب لك. وذاك تقول partage partage، راح نحاه، يحوس عليها قالت لك هاي تضحك لك. شوف هاي لك والله غير هاي تضحك لك يا اياد، هادو كاع راهم يحوسوا عليك هذاك النواظر. انا نعطيك برك conseil، نشوف دوك النواظر اللي خرجوا عليك. اياد حيدره زعما نتاع محلب يا خو، قسما بالله غير بهدلتنا. انا épinglé تك هم الصباح لاصقين فيك، والله غير راك عجبتهم. ها مع الصباح انا جبت لهم الخبزة. البنات صحة عيدكم، انا جبت لكم البقلاوه. ها الشبع يا اختي، اقتلوه بال j'aime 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 j'aime. Non ما تعاوديناش بوبيا، je suis coiffeuse صحة عيدك. Non ما تعاوديش ou bien je suis coiffeuse صحة عيدك. ربي يحفظك ma chérie اسماء، ميرسي. ما تعيدنا الحمد لله اختي، واش حبينا نوضو نولولو اختي؟ لازم بوزلو في الرجلين طايرين في السماء، ما عندناش رجلين طايرين في السماء، ما كاش دوكا ni رجلين ni بوزلوف ni دوار اختي. حنا العيد عندنا ناكلو، دوك نشرو الحومي، ما عندناش ذبيحة اختي. ربي يحفظك ان شاء الله، صحة عيدكم صحة عيدك. هيا كل عام وانتم بخير. هاوليك عبد حمزة. صحة عيدك زو صالون بيتسلم عليك. ميرسي يوسف، سلمنا على السرير. قاعدة عند بلاد الناس ويبقى الأمل، ماشي بلاد الناس أنا، البلاد اللي تكوني فيها زايدين وبكوارتك وبتاويلك أختي. بلادي هذه ما عنديش كاع problème، بلادي الجزائر هي الأولى، ومن بعد البلاد اللي تكوني عايشة فيها تكوني قد ما تقلاش اللي تكوني فيه تكون بلادك أختي، بلد عادي. والله من الناس اللي راهي بلادهم، هذه أرض ربي، وربي قال لك أرض ربي واسعة أختي، نسكنوا وين نحبوا حنا، بلاد بلادنا ونديروا فيها راينا، نغنيناها البلاد بلادنا ونديروا فيها راينا. هذه بلاد الناس نسيت براي أختي، حنا وين نروحوا الجزائريين نديروا الدرع. زوبت بلادي، شتو كيفاش هاو تربصها. ما تحلبهمش يا اياد، ما تحلبهمش. هاوليك شتي له الزوم، هادوما les zooms تاع حيدره تاع الصح. البلاد بلاد اياد غني لهم البلاد بلادنا ونديروا فيها راينا. قالت بلاد الناس، انت مريضه اختي. Le foie tu as acheté، واش بيكي اختي انت مصباح؟ Le foie tu as acheté le foie، روحي سقسيها ونعطيك ال numéro تاعو. صبري وراهي هادية، واش بيها نورا هادي اختي؟ والله ما راهي مليحة هادي نورا، قسما بالله ما راكي مليحة. لو البارح ما شتيش الباربيكيو اللي درتو، كلينا ووكلنا ووكلنا تاع وكلنا اختي، جات في ال foie. واش نزيد نجيب لك تانيك؟ انا نحب les rognons blancs، نموت عليهم. حبكم لو كان يجي ويكون نسى كاش حاجة يدير فيا رايو، parce que عيط لي زوج خطرات وهدا، وال troisième عطرت له غير على الكاطو، ما كملتلوش على اللحم. اليوم ياكلني يعاود يولي ويسكت. فازو راني حاسه بك تقولي كنتي تبكي على البلاد على عائلتك. اختي ما تعرفيش la surprise اللي راهي جاية اختي. علاش نبكي على عائلتي؟ بعد الشر يا ربي، 25 سنة في الانجليز. انت مريضه jamais. انا ما عنديش هذيك الافلام هندي وسهيله، ما قصتيهاش كاع. حبيتي تسقميها عميتيها اختي. لا لا حنونتي ميمتي راني كل يوم معاها في التليفون مقصرة. الله الله اختي، هاي الله الله، راهي خير مني اختي، راهي مقابله ومقابله ومقابله. تمسخري بيا، كنت نبكي، ما كنت نبكي على عيلتي، ما كنت نبكي على عيلتي. كل واحد عايش حياته، شاد سبعة وشاد دارو شاد حياته شاد ولادو، انا نقعد نبكي عليهم؟ لا لا اختي، نقعد نجوز حياتي كاع نبكي. دوك نقول لك اشتقت، راح اموت، العيد في بلدي ما كاش كاع. امبارح كنت نقول لهم شحال نكره، وليت نكره اللمة والغاشي وال carambolage والمشي. او الدراري الصغار هذوك غير المشاكل. انتي مريضه اختي، هاني في الصوص اختي في التليفون. صحة عيدكم، صحة عيدكم، وربح ربح. عندي تيمو بزاف عليا اختي في الطوايش، يجيبوا كاع البزوز تاعهم. انتي مريضه اختي. انا نهار جوزتو 2013، جوزنا حق هاد العهد ربي شهاد، غير جوزناه في Club des Pins. كملنا، شوفوا ما كملناش ذبيحه، بالك ذبحوا في جهة واحدة اخرى، جا خاوتي ولا نفينا البحر، وفي جيجل نفى البحر. نموت على هذوك الطوايش، انا هما يحصلوا يذبحوا يديروهم كاع، وانا نقعد في البحر حتى 6، نطلع نلقى كلش واجد. كي زوجت ما نعرفش انا العيد، كي كنت صغيرة يدبروا راسهم. عمري ما تحملت المسؤولية تاع العيد الكبير، jamais jamais. سلختو وديرتو، كنت نحنا هما يذبحوا ويديروا وانا ندو هذوك بوبريو. شتو هذوك العفايس نديروهم في الحطب مع ولاد عمي. دوكا رجاو des promoteurs غانينو. كنا ندو هذوك بوبريو نروحو نديروهم فوق النار تاع بوزلوف نطيبوهم، غير التمهبيل. انا العيد تاعي في دارنا جوزتو غير التمهبيل صغيره، ومن بعد هنا ما نعرفش كاع واش معناتها شوط وديرو. non، قالوا لك اللي تشوط يدا، اللي تشوط بوزلف كاع يولي ما عندها الزهر. قسم قال لك يدخلوا لها les hormones، يدخلطوا لها في les hormones هذاك الريحة تاع بوزلوف كاع يولي ما عندها الزهر. انا هما قالوا يضلوا يهضروا فيها، قال لك من جميع وحده تشوط بوزلوف ما يوليش عندها الزهر ينقص. اختي plus on avance de l'âge plus on préfère le calme. حق الله العظيم غير عندك الحق، اقسم بالله يا كريمة غير يا اختي ما نحمل الصداع، حباكم ما نحمل الغاشي. كنت انا بكري ندير les anniversaires نقلب الدنيا، نقل ما نحمل والو، ما نحمل القصرات. ما كدا وليدي كي صغير، دوكا ما نحملش زعما هكذا واحد يبدا يهرج. كيش وليدي كي يجي كاش يتبدل. شوفي في الدار ما تسمعي صوت وما يدورش، ما كاش، هما يشوفوا واحد وما يطيروا، فهمتي؟ alors هادشي قاعدك انا بغنى عنه، اقسم بالله ما نحمل. لقيت وحده تشبهني تكره، ماشي نكره اللمة بزاف، انتي تانيك non. فانا ماشي تاع الاولاد كيفوك، انا عندي وليدي صغير ما نحملش هذوك الغاشي sans pitié. ماشي نكره اللمه، contraire كي نكون زعما في كاش بلاصة كيما قلت لك يكملوا هذيك الخلوطه كاع نهبطوا نقلبوها général. هادي الشوا، هادي طوايش. déjà l'équipe اللي يكونوا معايا نديروها اللمة هذيك، نديروها في البحر. ما نحملش اللمة تاع la pression هادي تاع ديري شوطي غسلي ديري نقي بالعراس هذيك نقي ديري، وبعد تبدا la panique، راهم جابوا راهم داروا راهي خصت، هادوك ما نحملهمش كاع. mais pas au point وين mais pas au point وين زعما انا عنديش الزهر. لا ضحية الاشعار. عيدكم مبارك، يسلمك. السلام عليكم. السلام. فتحنا ال live، تقعدوا بصحة عيدكم، نقعدوا نباركوا لبعض. وهذه هي صحة عيدك فازو، صحة عيدك. باش même لو كان نفتح ال live مقبل بكونوا مشغولة مع هادي مشغولة مع هادي. كيما البارح كنت نطيب وكاع ما كانش عندي الوقت نقرا بزاف. السلام عليكم. عباكم راهي غير 9:30، راهي غير 9:30. انا في بلاد الحمد لله اختي، كاع في الجزائر معايشين الحمد لله، في بلادك عايشه الحمد لله، وكاين ناس كاعيتك عايشين الحمد لله. فاميلتي انا عائلتي كاع، عائلتي كاعيتك عايشه في الجزائر وعايشين الحمد لله كاع. ما عندنا الريح قوي، بعيد الشر يا ربي. راكي تشوفي الشجرة مورايا ما راهيش تزغد même pas بزاف. صح عيدكم من بريكه، بريكه تاع الشاويه. لما من لما حنونه كاين بالطبع والشان. voilà حكاية الضحك. لا لا، حنا تاعنا غير الضحك والطوايش. هذاك الضحك والطوايش هو اللي يخلق واسمهم. لازم الهربه بعدا. وين نكون انا غير الضحك، يولوا ما يحبوا يخدموا حاجه، يولوا ما غير الضحك. justement هذه القعدة واللمه والضحك واللعب. دوكا حنا راهم عندنا، دوكا راهم في بيت العائلة وكاع راهم يشوطوا وراهم يديروا كاع يتيك، راهم الله الله موسمين مع الصباط وعقابها. راهم مشعلين واحد الخمسة ولا ستة تاع النيران وراهم عقابها، راهم في دار العائله، راهم فهمتوا. alors كاين لما justement انا وين نكون في هذوك اللمات هاي كارثه، كاع يحبوا يقعدوا، كاع يحبوا البحر، كاع نروحوا هكذا غير طوايش. هذا هو المشكل في اللمة تاعنا. حنا اللمة تاعنا ومن بعد تنقلب ما كاش عيد، ماشي تاع اللي يروحوا يديروا شغلهم ومن بعد يديروا الطوايش ويلعبوا ويقصروا. non، يحبوا من اللي يبداو هما في المزعبلات، من اللي يبداو ما قصرا، يولوا ما يحبوا. وحده ما تحب تشوط، وحده ما تحب تنقي، وحده ما تحب تسيق، هذه تتعاند مع هذه. هذه هي من الاخر. عيدكم مبارك. mariage حلال، OK ياسمينة، mariage حلال d'Algérie arabe. ربي يسترك monde. الله اكبر، راهم يعطوكم في ال site تاع الزواج. هاي متحجبه ما شاء الله عليك ياسمينة، كي تمدي في les sites تاع الزواج. شريتو كبش العيد، oui صح عندك الحق. بس commencer à faire les grillades اليوم. صح عيدك من باب الزوار، نحبكم لما يسلمك. le plus important c'est la présence des gens qu'on aime bien sûr. ما كان لا اوروبا الا ربع العيد مع ولادك يستناو بثمن الاولاد. هذه هي، ارواحي تعشي عندي ان شاء الله، يبقى الامل. ماشي شرط باش تعيشي، المهم تكوني فرحانه. bien sûr اختي، الفرحة انت قلت لكم انا même لو كان نكون في جنازه، في جنازه، جنازه، في جنازه تلقايهم قاعدين ويقصروا ويسقسوا هادي والطوايش وكاع بهذيك الجلسة تنخلعي دايرين كاع ونقص تكذبوا. يعني تا وين نروح الفرحة والضحك واللعب وتنخلعوا تنعقلوا بداو. يعني هذوك اللي يكونوا معايا نخرجهم من هذاك الشيء اللي يكونوا هذاك، صافي يولوا ما يلتهاوش بالشيء اللي يكون. تلقاي ميمتي رايحة جاية منا panique وكاع، هما اللي حابسه ليا قاعدين يقصروا غير اللمة. هذه هي اللمة اللي انا نحكوا عليها، اللمة الكارثيه، الكارثية تاع كي نكونوا هكذا كاع الدنيا تولي تدور. شتو لازم البلاصة اللي قاعدة فيها. ربي يبارك يسلمك اختي. يعني في داري والله، راني في داري. بيف دوك نكوبي. نعيط له يجيب لي الدوزان اللي خصو واش لازمني، ومن بعد الله الله تشوفوا ال mode جديد. هنا دوكا راهي 9:30 عندنا، احنا راهي الساعة 9:30 في دبي. العيد كيما لندن ما كاين والو، ممل والله. انا درك كبرت وليت maximum. عيدكم مبارك سعيد وكل عام وانتم بخير. صحة عيدك فازو يسلمك عمري. شوطي الراس واغسلي الدوارة ولا خلي لولو وحدها شارفة. ديك الهضرة يا اختي نوزة ما تعرفوش تهضروا كاع. عندنا شارفة، هذه كلمة شارفة وكلمة هذه ولات عندكم كارثة من كثرة ما جاب لي ربي استعملوا هذه الكلمة معاكم في الصغر وليتوا تعلمتوها حتى كبرتوا. احنا والله ما كبرنا هذه تاع يا الشايبة يا العايبة يا الشارفة يا هذه. شفت تعلمت هذه الكلمة غير معاكم. ما عندي ni دواره ni بوزلوف ni والو باش نعلم باش نقول الشرفة تاعي ديرهم، ما عنديش. الشرفة تاعي ما تمسهمش يا فازو mais une autre couleur والله. ما اختي عجبتني هذه، ما نحبش انا هذه. هادو هما ال highlight، هادو هما les couleurs اللي نحبهم. bon هنايا bien sûr عند حفافتي راح نعاود parce que درتها في الدار، mais la semaine، ماشي la semaine prochaine ان شاء الله، dans 10 jours هكذاك، لا كنا من اهل الدنيا نعاود. بصح نعاود هذه، بصح ال highlight تاعي وقاعد تكراو الشباب. اختي شوف الدخلاني، oui نعاودو عند حفافتي. ما فهمتش واش معناتها ما قلتي الشارفه قلتي الشارقه، ما عندها حتى معنى الشارقه. عيدكم مبارك، عيدكم مبارك. شحال مازال الساعه؟ خلاص نكوبي ال live ولكم، تهلاو في روحكم. ما نفهمش واش معناتها بنتك راهي شارقه، ما فهمتش واش معناتها، ما نفهمش انا بنتك واش هي شارقه. نقي الدواره، نقي بوزلوف والدواره، ولا عطي لبنتك راهي شارقه. ما نعرفش واش معناتها شارقه اختي، انا نعرف واش معناتها شارفه. شارفه كتبتها شارفه، بدلتي الفا دوك رجعتيها قا. انا ما نفهمش اختي هذا الكلام، ما نفهموش. من فوق شارفه ما نعرفش واش معناتها موراها شارقه. ها كي تقولي معناتها OK مريسيا مبريسيا، اني شارقه بريسيا. وين راني شارقه بريسيا؟ معناتها je suis pressée، بصح je suis pressée على ماش؟ ما فهمتش اختي، والله ما فهمت، اعذريني اختي، والله ما فهمت اختي، ما فهمتش كلامك، والله ما فهمت. pourtant انا عندي la patience وناخذ على قد العقل، بصح والله ما فهمتك. انا pour moi قلتي بنتك راهي شارفه، mais بصح هادي حاجه موراها اختي، والله ما فهمتك، pardon، mais بصح ما فهمتش هادي شارقه، ما فهمتش معناتها شارقه. خليها معليش، ما تفهمينيش تعيشي، حتى انا ما عرفت شارقه، والله ما فهمت اختي. دوك يقول لك هكذا ولا، والله ما فهمت. شوفي انا دوكا كي يجوا هنا في الدار يبسمو يشوفوا واش راح نديرو، نديري الشوا اليوم ما على باليش اختي، دوكا على حساب القفف اللي يجيب، je sais pas. صح عيدك، وعلى حساب الحال. الحال عندنا اليوم راهو مرنك، مكتوب 70% راح تصب الشتا بزاف. oh c'est ماشي affaire barbecue déjà. دوك نغلقو. Tu as une belle couleur de cheveux فازو، ميرسي حنونتي. قالت لي change de couleur. اختي حسبتيني انا من هذوك اللي زعما شوفي وادي وبدلي change de couleur، ما كانش هذيك تاع ديري هاد la coupe وما فات. غير الحاجه الوحيده اللي ما ناخذش فيها الراي، يسمى ما ناخذش فيها الراي 100%، هادي تاع change de couleur وديري هادي تصغرك تكبرك. ما نحبش نكون صغيره، نحب نكون كبيره. صباح ربي يديكم. OK merci goutte de miel، thank you very much. اذا كنتي جيجليه، انا جيجليه تاع الخرطي اختي، قلت لك بلي باينه بلي جيجليه تاع الخرطي، parce que je suis، قلت لكم je suis algéroise، زدت وكبرت في Alger. اذا كنت جيجليه تاع الصح ويقولوا هذه شارقه، اختي انا je sais pas، jamais سمعت هذه الكلمه، ما رانيش جيجليه تاع الصح. مش obligé بالكلام، parce que عايشين في Alger، عايشين في وهران، عايشين في تلمسان، عايشين partout، ولادهم يهضروا غير français، ما يهضروش عربيه، فهمتي زينه؟ alors هذه الكلمه تاع لو كان جيتي جيجليه تاع الصح ولا لو كان كنتي ميليه تاع الصح، ما عندها ça n'a rien، ما عندها حتى معنى. وما رانيش جيجليه تاع الصح انه انتي، parce que ما كبرتش في جيجل وما زدتش في جيجل، زدت وكبرت في Alger. وكاين كلمات بزاف يقولوهم في العاصمه mais je suis pas obligée نتعلمهم ونقولهم، je suis pas obligée. صح عيدكم فازو، كل عام وانتم بخير. انا اجواء العيد عندكم؟ ما عندناش اجواء العيد، انا اجواء عندي العيد غير في داري، ولادي علالن كبار، هذاك الهول كاع نديروه. كاين دوكا اللي يروحوا الجامع، كاين اللي يديروا، كاين اللي يتلاقاو حفلات، انا خاطيني وخاطي كاع هادشي. عيدكم مبارك، ميرسي. هادو اللي يهضروا هكذا تلقايهم niveau zéro ومحرحرتهم محرحرين منك يا ولدي، خليهم يتحرحروا حتى يذوبوا. صحة عيدكم. انا على كل حال هاد العيد ما راحش نفورسي بزاف، ومن بعد تفهموا علاش راح نفور. bon عندك فرنسا، انا فرنسا، انا عندي فرسي، انا عندي دوك عادي كيما قالت لك، شتو ما تحبوا اللمه، اللمه نديروا لمه. Bonne journée à tous. وراهي العذراء تاع لولو، والله غير في بيتها مازال. لولو تهضري معاها 9:30، انتي مريضة وخدمت البارح. وكانت صايمه. شوفوا اليوم لازم تنوض كيما حبت وتهضر كيما حبت ودير كيما حبت. هي لكم دينكم ولنا ديننا، ما تدورش كاع بيا دوكا هاد الصبحه ومن بعد تنطلق. À part les travaux forcés دوكا ما كاين والو يندار في العيد. ايه نروح لفرنسا، راني رايحة دوك العشية نروح لفرنسا نعيد على عجوزتي ونعاود نولي. Oui obligé سهيلة، كيفاش ما نروحش نعيد على عجوزتي؟ انتي مريضه obligé. انا نروح نعيد على عجوزتي وهو يقعد يعس ولادو هنا، نروح نعيد عليها ونعاود نولي اختي، ما كاش كاع مشكل. Oui يا سهيلة الزينة bien sûr. في البلاد راهي ربحت العيد، راهي ربحت العيد، واش نقول لك خصيتو بصحتكم، راهي ريحة العيد بصحتكم والله. صحة العيد، صحة عيدكم، كل عام وانتم بخير. Bonjour سعيد. والله العظيم يا تقطعي تعيدي، ما كاش كاع problème اختي. Le resto راهو محلول، دوك نركب ونروح نعيد ونولي اختي، زوج سوايع aller زوج سوايع retour، نبوسها ونولي. راكي تباني مكيش مليحة. اني سكتي برك من البارح لليوم مانيش كاع مليحة. قالت لي كي تباني باش راني سكتي بركتي لي اختي، ما كنتش حابة والله بصح بركتي لي. قلت لي كي تباني ما كيش مليحة، راني تحب والفت هذيك العفسة تاع البكا مانيش مليحة. انتي مريضه اختي، نفتح لك live باش نقول لك مانيش مليحة، انتي مريضه. ايوا اختي صباح. ايه اول مرة نشوف كبشة، داروا لي موجي تاع كبش. صح عيدكم، يسلمك عمري. درت الطمينه معاكم، شفتوا شكون البارح درت العيد مع رمضان. الصيام ما تمسخريش. شوفي دوكا الصباح ربي درت معاكم حلوة en direct اختي، حلينا كيف كيف بالك. واخا ضربت نص طبسيه جدكم تاع الطمينه. ربي يحفظك، صحة عيدك، كل عام وانت بخير. صحة عيدكم فازون et toute la famille. Merci tu es enrhumée, tu es enrhumée. عباك سهيلة ما خليتي ما قلتي تروحي عند عجوزتك ديري tu es enrhumée، راكي بواحد la force يا جدك. كان جيت منك انا، كان جيت الكتيبة هكذا، شوفي pourtant les commentaires سهيلة، وكان جيت منك حق الله غير نعيا، اقسم بالله ما نديرها. ملي وانتي question مرختها من عجوزتي لل rhume. قالت لها تسقسي في وحده مهبوله. ميرسي تيمو، تيمو مسميه على تيمو. تيمو كي قالت لك تروحي عند عجوزتك، قالت لها تسقسي في وحده مهبوله. عندك الحق، انت باينة بلي راكي جابده من جهتهم، انت باينة راكي تيمو. تيمو راكي من عائلة، راكي باينة من عائلة عو. Oui انت يا تيمو، تيمو باينة اختي، زدتي سميتي وليدك على ولا سميتي اسمك على وليدي. ايه يا تيمو، تيمو هذاك تيمو ديالي، على بالك كاش كاع كيفاش. ايه زاد قالت لها تسقسي في وحده. كي اسمعوا كي خرج كلمة عجوزتي راحت قالت لها تسقسي في وحده مهبوله. هذه باينة يا اختي، باينة. ايه شتي يا سهيلة تجيبي لي غير الهضرة. هكذا يديروا النساء بالطبع والشانه، تجيبي لي غير الهضرة يا وختي، يا وختي، يا وختي على اللي سمات ال compte تاعها على اسم وليدي تيمو. تيمو صحة عيدك ولا حرة، صحة عيدك، صحة عيدك وكل عام وانتم الأمة الإسلامية بألف خير. صحة عيدكم عمري، عيدكم مبارك طاطا الغالية، ربي يحفظك زينة. صحة عيدكم فازو، صحة عيدك وراس وليدي كثر من وليدك كون رديتي عليها normal. يا ولدي هذيك حبيبتي هذه سهيلة يعطيك غمه، هذه حبيبتي نايضه ديري في ال politique وراس وليدي. وراس وليدي كثر من وليدك كون واش دخل وليدي كثر من وليدك وكون رديتي عليها. هذه سهيلة les commentaires ولا هذه هما les fans تاعي number one. انا طريقه الكلام تاعي ماشي عقدية كيما انت يا تيمو. تيمو اسم هذا، تيمو هذا تاعي محسن اختي. انا هذه الانسانه، انت مازال ما تعرفيش فيها. روحي بداي تجري دوك، من دوك احكمي l'équipement تاعك وتروحي تجري يا الزينه. انا هذه سهيلة تان تضل les commentaires positifs كاع عندي، اللي هضرت كلاشي. هذه سهيلة من الجيش الفازوزي. يعني انت كي راني نهضر راني نحصل معاها برك، راني نبوسي بين كان ريبونديتي لها normal. اليوم رانا عيد حنونتي كاع اياد كاع كنت نريبوندي لهم normal، mais هذه هي الطريقة تاع القصره تاعي. والله يا فازوزي. صحة عيدك، صحة عيدك. Ils sont où tes cheveux بنتو؟ شوف بيست attention. شتي يا اختي، انا بديت نتفرطس، واش ندير؟ ما عندي ما ندير يا اختي. كيما درت راني، شوفوا، انا عندي la clinique هذيك فلامينغو، نهار يروحوا les cheveux تاوعي ونهار يطيروا complet. وكي نبدا هذه، كي نبدا نتفرطس منا ويقول لي راسي نروح نديرهم direct، نروح للترك يزيدوا يديروا لي troisième voyage باطل، يخلصوا l'hôtel، يخلصوا كلش، ال billet. المرة الجاية نقول لهم لا حبيتوا باش ندير لهم la pub et tout ça يديروا لي شعري. هذه هي الغلطة تاع الواسمو تاع الدار. صافي، المرة الجاية نروح ندير plantation تاع الشعر. هذه هي خلاص. درنا تاع هوليوود سمايل، درنا الواسمو تاع الخيوط الذهبيه. المرة الجاية نروح ندير تاع التفرطيس. راني بديت نتفرطس يا وختي، يا وختي، يا وختي على فازوك بدات تتفرطس، يا وختي، يا وختي على فازوك بدات تتفرطس، يا اختي تفرطست. يا وختي كيفاش تفرطست، يا وختي، يا وختي كيفاش تفرطست. هيا نكوبي، نقول لكم بقى على خير. نعيط ل mon mari نشوف واش راح يجيب لنا وباش نطيبو ونديرو. ما ملكاش ما نسى يعاود يولي هاكدي. نزيد نوري لك السنطوحه اكثر اختي، انا ما عنديش كاع problème. ها اختي، ها هاكي اختي، نزيد نسنطحها لك مليح. ها هاكي الشبعي بها دوك، ها الشبعي بها كيما حب خاطرك. الشبعي. صح عيدك، صح عيدك. ماشي 12 واو، وراهو كبشي او راح يتكبش. بعيد الشر يا اختي، انا عندي خروف، خروف اللي يجي profiter منه. ما حنا الخروف عندنا كلمة ماشي مليحة اختي. كبشك وكاع عيب تقولي هادي وراهو كبشك. كبشك انا علاش من بقية اهلي؟ قالت لي وراهو كبشك يا خو ديك الكلمة. عرفت معناتها الكبش الخروف، يعني انت خروف ليه تخرخفو. عيدك مبارك كل عام وانتم بخير. يسلمك عمري. انا j'ai besoin d'un repos، والله حابة نرتاح، حابة نرتاح شوية. نروح نجوز للانستغرام ندير معاهم الواجب. كاش عصبان jamais non يا اختي، روحوا تمتعوا. كاين بزاف اللي دوك يعصبنوا لكم كاع. انا هاد الشيء كاع ما تسناش مني، à part بالك دواران ندير recette شابه تاع filet شابه تاني كنموت عليها، معقد الله الله، بصل وطوماطيش ب des côtés comme ça. بصح ندير المشوي، ندير في ال four، ندير هادي. بصح هادي عصباني tout ça والله من بوزلوف، هادو كاع ما تستنايهمش مني. بالك نشوف معاه لا حب ياكل ندير له براق عينو، بصح حاجة واحدة اخرى non. Ça vous va très bien, merci. عيدك مبارك. واش ما عيدتوش؟ كيفاش ما عيدتوش اختي؟ لو كان ما تلقاينيش دوك مربعه نشوط لك وندير لك ونواسي لك، يسمى ما عيدناش. بعد الشر يا ربي، كيفاش ما عيدناش؟ كيفاش ما عيدناش اختي؟ انا معيدين كيما حنا كيما نتوما. قتلتوني بالضح وحدك يا فزفوزه. شتي فيفي جاي تقولي لي هاي الشبعي، جاي تقولي لي هكذا وكذا على العيد وكاع. هاي الشبعي اختي في قتلتيني. العيد سنة علاش ما تعيديش؟ شكون اللي ما تعيش سنة؟ لنا انك يا مصطفى روح انت اللي راجل راك تندب دوكا، راك تسلخ وتندب على راسك، راك قاعد في ال groupe مع النساء، راح تلعب على روحك يا مصطفى. عيب عليكم. اش عيب عليا اخوانا؟ الذبيحة تاعي راهي ذبحت، من الغدوه يكونوا توزعوا. جاي تسمر عليا انا مع صباح ربي. مصطفى وش بيك؟ روح الله الله، الرجال راهم يشوطوا، راهم الرجال راهم الله الله، واش من راه السليخ والسلخ في الهيدورات كاع، وانت قاعد في ال live تاع فازو منك صح. هيا تهلاو في روحكم، يتهلاو فينا ربي. كانت معكم فازو، les délices de فازو، مباشرة من لندن اللي هي عاصمة بريطانيا العظمى، لندن، من العاصمة للعاصمة البريطانية. Alors فتحت لكم ال live، عيدت عليكم، صحة عيدكم وكل عام وانتم بخير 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 بخير. وان شاء الله من العام الجاي ينقصوا شوية الكباش وينقصوا شوية كدا ويهنيكم، وما تاخذوش كاع عيتك، ما تتقلقوش كاع عيتك للضجه الكبيرة اللي صارت هاد ال10 ايام. والحمد لله جاز العيد علينا وننساو حكاية الكبش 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 الكبش. يا ربي دوك ان شاء الله كاع تولوا تحكوا على البحر بحر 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 بحر، ولا حكوا على طبيعة طبيعه، pique-nique، sandwich، parce que كي يخلص العيد، كي يخلص رمضان، يجوزوا علينا بالصحة والهنا ان شاء الله. بصح ما نكذبش عليكم، الواحد يتهنى من كلمة شريتي الكبش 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 الغالي، الكبش راهو هكذا. الحمد لله يا ربي اللي جازت علينا المدة تاع ال BEM، تاع البحر، تاع الباك وتاع العيد. الحمد لله يا ربي اللي تهنينا، ماشي تبدل ال sujet وتتبدل القصره. فازوا الكبش، فازوا الكبش، فازوا الكبش، فازوا شيتو الكبش، فازوا السلخي، فازوا السلخي. الحمد لله يا ربي منا غير غدوه بعد يومين ننساو حكاية تاع الكبش. الحمد لله الكباش غلاو، الحمد لله نسينا حكاية تاع البصل، نسينا حكاية تاع رمضان، نسينا حكاية تاع العيد الصغير، نسينا الحكاية تاع ال BEM، نسينا الحكاية تاع الباك، نسينا الحكاية تاع العيد الكبير والكباش. الحمد لله يا ربي. يا درا ال sujet جديد واش راح يكون؟ يا ربي واش راح يكون ال sujet جديد؟ راح يكون يا ربي مع شعبنا، يا ربي ال sujet جديد واش راح يكون؟ نتائج الباك، هذيك نتائج الباك واش دخلني؟ ماشي سامعه كاع تلعب ولا راحكم مازال الباك. هذيك يعوم بحركم اللي تجي تقول لك وليدي ما جابوش، عارفين بلي العام كاع وهي تندب في بطن وليدها ما قراش ولا بنتها. هذوك انا نتائج الباك لو كان جيت منكم ما توروش وجهكم، اللي ما قراش ولا اللي ما داش خبوا وجهكم وغلقوا فمكم يتشفاو فيكم العديان. بالك وحده تجي تشكي. ها la période تاع الباك وقفنا معاكم، طمنينا لكم الدعاوي وكاع، ومن بعد اختي لا ما خرجوش الدعاوي لا ما قراوش، كتمي سرك، اكتميها والقي فمك، تبهدلي روحك مع الجناسه. كاين بزاف هنا يتشفوا فيكم. Tu as raison والله تهنينا لهادشي كاع. Alors تهلاو في روحكم، يتهلا فينا ربي. Bisous، كانت معكم فازو، bye bye à toutes.